وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. النهارده ان شاء الله نعمل مع بعضينا الجلاش باللحمه المفرومه. سهل جدا يعني، ما بياخدش وقت. المقادير معانا فلفل الوان، معانا موتزاريلا، لحمه مفرومه. انا معصجاها طبعا، لحمه مفرومه متعصجه. مش هعملها المره دي لان هي كانت موجوده عندي في الفريزر، يعني دوب سخنتها بس. سمنه، 2 بيضه وعليهم ملح وفلفل، وكوبايه لبن، ولفه الجلاش طبعا. نبدا كده نقول بسم الله. هنبدا نجيب الصينيه اللي هنعمل فيها وندهنها بالسمنه هنا كلها كده من الجوانب وكله. بس كده. وبعدين هي معلش اتدهنت بس ان شاء الله مش هتوقع حاجه. يعني الاول نعملها ايه كده، نقطع الزوايد منها، نعمل على قدها، نلفها على قدها ونقطع الزوايد كده. بس كده اهي. وهنبدا بقى ايه، نجيب دي كده على جنب، ونجيب الصينيه اللي احنا هنشتغل فيها كده قدامي، ونبدا بقى ايه ناخد كده من الجلاش. ماشي ساعات يعني عشان في التلاجة، بس كانت بايته في التلاجة فمش طازه يعني، فبس مش بيعمل حاجه، كل ده ما بيبان بعد كده. ونجيب الزوايد كده نحطها، الحاجات اللي احنا قطعناها نحطها كده في النص عشان نزود بيها، يعني تبقى مليانه في النص كده. ونحط، نجيب السمنه كده ونحط كده عليها. ونجيب تاني كده ونحط، وبرده السمنه بين كل ورقه وورقه سمنه عشان يبقى جميل كده ومورق. الطريقه دي كده، واحده كده وواحده كده، وهكمل كده وارجع لكم تاني عشان مطولش عليكم الفيديو. ورجعت لكم حبايبي بعد ما حطيت نص لفه الجلاش في الصينيه. انا هنحط بقى عليها اللحمه المعصجه. طبعا اللحمه المعصجه سهله كلنا عارفينها، وان شاء الله هبقى اعملها لكم برده في فيديو تاني. يعني طبعا بتحطي البصله، بتقطعي البصله لحد ما تحطيها على النار لحد ما تدبل مع السمنه، وبعد كده تنزلي عليها باللحمه المفرومه وتقلبي فيهم لحد ما تاخد لون كده وبس. يعني سهله يعني، وان شاء الله نعملها مع بعض. حطينا اللحمه المفرومه، نجيب كمان حبه موتزاريلا. بس هو ده يعني كل ده احنا حاجات احنا بنحطها دلوقتي يعني، لكن هي اساسا اسمه جلاش باللحمه المفرومه. يعني اللي ما عندوش موتزاريلا مش هيعمله، لا يعمله عادي. كمان حبه فلفل الوان، بس عشان العيال يعني بتحب الحاجات دي وتاكلها. اللي مش بيحب ياكلوا الجلاش كده بياكل بقى مع الفلفل الالوان والحاجات دي الطريقه دي كده. وهنرجع بقى نحط بقيه لفه الجلاش بنفس الطريقه اللي احنا بدأنا بيها. هنحط كده ورقه والسمنه برضه، نرجع بنحط السمنه فوق منها، ندهن السمنه كده واحده كده وواحده كده. وهخلص وارجع لكم تاني برضه اوريكم قبل ما نحطها في الفرن ما نقطعها واوريها لكم يعني. ورجعت لكم تاني حبايبي بعد ما خلصت الجلاش كله وقطعته بالطريقه دي. هنيجي بقى نجيب ايه دلوقتي، البيضه اهو. معانا 2 بيضه عليهم ملح وفلفل، نضربهم كويس كده بالطريقه دي كده اهو. واجيب عليهم كوبايه اللبن، نقلبه كله في بعضيه كده.
هننزل على الجلاش في الصينيه بالطريقه دي كده. كله بحيث كله يوصل له اللبن والبيض، ندوس عليه كده كله كده بس، ونحطه في الفرن وان شاء الله ما يطلع اوريكم بقى شكله عامل ازاي. ورجعت لكم تاني بعد ما طلعته من الفرن، وصبرت عليه بتاع 5 دقايق بس، لكن هو المفروض يعني تخليه قد نص ساعه عشان تقطعيه ويطلع معاكي كويس قوي، فانا خليته بتاع 5 دقايق هادي كده وطلعته وقطعت لكم منه اهو. بصوا شكله جميل ازاي، جميل وطعمه والله وريحته جميله جدا. ويا رب يعجبكم كده، وان عجبكم متنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس ولايكات كتير كده تفرحونا بيها وتحسسونا ان انتوا معانا يعني، ويا رب كل حاجه نعملها تعجبكم. السلام عليكم.